ذهبت إلى المنزل وجدت سيارة الإسعاف تقف أمام البناية. خفت، ولما دخلت إلى المنزل علمت أن جارتنا وقعت من السلم أثناء تنظيفها للمنزل. إنها مشكلة كبيرة يجب أن لها حل. الأمهات تعاني من ضغوطات الحياة، وسمعت كثيرا لنساء سقطن أثناء تنظيفهن للمنزل. من المحتمل أن يحل بحثنا مشكلة بعض الأمهات في اللواتي يعانين الديسك أو الحوامل في تنظيف المنزل. وما هي أهداف البحث؟ تسهيل عملية التنظيف عند الأمهات، المحافظة على سلامة الأمهات من السقوط عن السلم، تخفيف وسواس النظافة عند بعض الأشخاص. هيا نضع حلولا. كلما زاد التنظيف قل الشعور بوسواس النظافة عند الأمهات. وكلما استخدمنا أجهزة ذكية في حياتنا زادت راحة الأمهات وقلت معاناتهن. كلما قل العبء عن الأم زاد تركيزها مع أبنائها. وهذه المكنسة الكهربائية لشفط الغبار. وهذه المكنسة للتنظيف. وهذا محرك الدوران من أجل هذه المكنسة. وهذا السيليكون للتثبيت. أخيراً لقد قمنا بتثبيت المكنسة والآن نستطيع التحكم بحركتها.